السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ما تنساوش ديروا اعجاب بالفيديو وتشتركوا في القناة باش تشجعونا باش نستمروا في المزيد ان شاء الله، وما تنساوش تفعلوا الجرس باش يوصلكم كل جديد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، مرحبا بكم أعزائي الكرام في حصة جديدة. اليوم شوفوا salade de lentilles vinaigrée، يعني شوفوا salade ديال العدس ب la sauce vinaigrette. Les ingrédients pour 8 pax. نشوفوا المقادير لثمانية اشخاص. غنحتاجو 400 غرام ديال العدس lentilles، 200 غرام ديال البصله، واحد الحبة ديال الخس، 200 غرام ديال الطوماط مطيشه، وغادي نحتاجو pour la sauce vinaigrette 15 سنتيلتر ديال الزيت البلديه، 6 سنتيلترات ديال الخل، و10 ديال الغرامات الموطارد، وغادي نحتاجو الملحة والبزار. Technique de préparation. شوفوا طريقه التحضير. اول حاجة كنبداو كنسلقوا العدس ديالنا الماء بارد départ froid حوالي 20 دقيقه. من بعد كنسيزليو les oignons ديالنا، يعني كنقطعوها لقطع رقيقه كما تلاحظوا. ملي كنساليو العدس ديالنا كنصفيوه ومن بعد كنغوفخواديوه، يعني كنبردوه بالماء بارد. ومن بعد كندوزو نصوبو la sauce vinaigrette. اول حاجة كنديرو الخل ديالنا كما لاحظتوا حوالي واحد 5 ديال المعلقات، من بعد كنديرو الملحة والبزار ديالنا، ومن بعد كنديرو زيت بشوية كما تلاحظوا. حنايا كنخلطوا هاد la sauce déjà غتلقاوها في القناة، وحنايا غادي نزيدو لها الموطارد باش غتولي سميتها sauce vinaigrette moutardée. وفي التالي كندوزو كنجمعو هذاك العدس مع البصله وكنخلطوه مع la sauce vinaigrette. وهنا غير بغينا نديرو هاد القطعة ديال الخس رقيقين، sinon عندكم المعدنوس ممكن ديروا المعدنوس. بالتالي كندوزو لل dressage، وكما العادة كما كنقول دائما ال dressage كيبقى à votre convenance، يعني كل واحد كيدير ال dressage اللي عجبو. وبهذا كنكون وصلنا لنهاية الفيديو. ما تنساوش تبارطاجيو la chaîne مع الاقارب ديالكم والاحباب ديالكم والاصدقاء ديالكم لتعم الفائدة. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.